الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا إنه كان توابا अल्लाह की मदद और उसकी फतह व फिरोज़ी आ जाए और आप देख लें कि लोग फौज दर फौज अल्लाह के दीन में दाखिल हो रहे हैं, तो उस वक्त अपने परवरदिगार की हम्द के साथ उसकी तस्बीह करें और उससे मग़फ़िरत तलब कीजिए। बेशक वो बड़ा तौबा कबूल करने वाला है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह।